أنا صار اسمي دلال نجم من قرية شبطين البترون. فاتحة فرن من شي 25 سنة. كنت أشتغل بوسط الضيعة فوق بشبطين ب container، ورجعت سكرت الفرن من شي 10 سنين تقريبا. سكرت الفرن. طرح ابني انه تنفتح هون فرن صغير ونحط الصاج هون، يعني عنا ابوي صغيرة ونشتغل عليها من شي 3 سنين. رجعنا عودنا الشغل القديم، رجعنا عم نشتغل هون. ايه، بالاساس الناس كانت بيعرفوا بيتي، الناس كانوا يجوا على الصيد من بيروت، من المناطق كلها، يجوا على شبطين على الصيد، يقصدوني، يجوا لعندي على الفرن وياكلوا بالضيعه. بعدين بس انا وقفت صاروا يسالوا عني، قالوا وقفت. بس رجعت فتحت هون، صاروا بالضيعه في سوبر ماركت، ويمرقوا على السوبر ماركت يقولوا لهم انه رجعت دلال فتحت فرنها تحت، يرجعوا ينزلوا لعندي لهون على البيت. انا يمكن طحين بخلطه، ما بعمل فرد نوع طحين، بعمل طحين قمح وبخلط معه طحين ابيض. ويمكن بعرف في سر، في مش سر بالعجينه، يمكن نفس على العجينة او شيء، انه كل الناس بتعجن وبيحطوا زيت المقادير، يمكن ما بتطلع مثل العجينة اللي بعجنها انا. نحن هون على الفرن عائلة مع بعضنا، يعني بنشتغل الوالدة، خالتي، انا، اكيد اختي كمان برا، وبيي كمان بيساعدنا. هلا نحن عم نعمل منقوشة زعتر. هيدا الزعتر بلدي، كل شيء عندنا نحن هون بلدي، ما في شيء يعني، كله من الارض. كثير تبيكون مع جبنة قشقاوي. هيدي مورقة، هاي من زمان اماتنا وستاتنا كانوا يقولوا هيدي ساحب سايرو، يسموه ساحب سايرو. هاني بس اعملها لفها بتبين هيك، بتنعرف مثل كانه واحد يعني ال ceinture، مثل ال ceinture يعني. إيه هيدي بحط لها زبدة وسكر وبلفها، بصفي السكر بقلبها والعجينه من برا. هلا بتشوف كيف بعمل. تيصير السكر والزبده بالقلب والعجينه من برا تطلع مثل السكر. نهار جديد بياخذنا على ضيعه اسمها شبطين. لكم مزبوط، هاي اول مرة بيجي لهون. طالع اخر مرة من البترون بتطلعوا طلوع 14 كيلومتر، بنصير على تله كلها خضراء. صحيح. سليم، ميرسي على الاستقبال، وخبرني شو عن ضيعتك. اهلا وسهلا فيك، هيدي ضيعتك وضيعتي. شبطين 14 كيلو من المدفون او من البترون، 50 كيلومتر من بيروت، من ال 500 ل 800 متر عن سطح البحر، مسكونة كل السنة بدون توقف. عجينه top، ما بتعلق ابدا، رافخه مزبوط، مرتاحة مزبوط، الطرف بيقرش بسكوي على الحل مع شوية لبنة من الضيعة. شو علام عجينة مثل مخدية، طرية لدرجة مش معقول، وجوا لبنة بلدية قوارمها غير شكل. شو بده واحد أكثر من هيك؟ زعتر هيك من العجينة، مش معقول. لحمة بتقع عنا كتير كتير رقيقة، محمصة مزبوط على الطرف. كتير حبيت العجينة اللي لونها منه أبيض على الآخر، يعني هيك شوي أسمر. هيدا الشي ريحته شوكولا محمص، محمص كتير من تحت، كتير رقيق، وبقلبه فيه نوتيلا. تقريبا شي 4-5 عجينات مبرومين على بعضهم، كتير رقاق. Wow، lightly crunchy، very juicy، كتير طرية. اوف، لا هي عم تروح عليك. اوف عن جد wow، top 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 top، من اهم الترويقات اللي اكلتهم اخر سنة. Top top top. مثل ما شايفين وراي هو بيت ارما ما فيه، على طريق كتير صغيرة كتير ضيقه. طلعوا طريق بيت ادوميه، ما بعرف شو بيقولوا لها، مسكره بالاخر. هيدا بيتهم، تعالوا لعند دلال، عيشوا معهم، كلوا اكل بيوقف شعر الراس. Top. نحن جايين على عربة النجاص، هاي المحل اللي بتنعرف عربة النجاص من زمان وجاي، وسموا المحل عربة النجاص. Bonjour، اهلا وسهلا فيكم. اسمي انطوانيت نجم من شبطين، عندنا سناك وفرن كل الانواع، ما فيني اقول لك في نوع طيب او مش طيب، حتى تذوق كله طيب. شوي قليل الدهن لانه تكون مقبولة بالاكل. كل الناس كوليسترول تريجليسيريد وكبار من هيك. بعطيك اللقمة الاساسية اللبنانية اللي فيها كل الوان لبنان 100%، يلي هي زعتر مع لبنه مع شقفة بندورة وحبه زيتون. هاي اللقمة اللبنانية الاصيلة، هيدي الكل بيشتهيها، هيدي يا حكيم الكل بيشتهيها. بدها شوية اهلا وسهلا فيك. نعناع. هيدي بده واحد يعرف كيف بده يبلش فيها. شغفك لضيعتك بيفتح القلب. حبيت لي تمي وسألتني. بيض مع قوارمة، القوارمة لحمة على الحل كثير فيها ليا قليل، بتعملها للبيت. دايق بيض قوارمة ولبنة، اللبنة كل شيء، لبنة وين ما كان، لبنة أهم من المايونيز، أهم من حيلا شيء، أهم من حيلا دip. وصحية، وما ما فيها الدسامة اللي فيها بالمايونيز. والله. يلا ها، وش عليك؟ أنا مش عم بقدر أوقف. إيه؟ صحتين حكيم، أكيد أنت هيدي ببرمتك كلها سوا، منك منك ضايق مثل هالاشياء هيدي. بقى أهلا وسهلا فيك، مثل ما قلت لك كل ظهرت من عندهم بهيدا الشيء اللي بايدي، يلي عامل مثل الكراميل على الاطراف، يلي مغطى بسمسم، يلي محشى سكر وزيت، رقيق مثل الورقة، سمسم محمص على الوجه، قشطة السكر على الطراف، بتدوب، بكفي برمة ضيعة شبطين. Wow. في بقر عنا صحة تمام وكله تمام. منتوجاتها كله أنا بعملها بإيدي. في عندك الجبنة، القريشة، الشنكليش، اللبن، الحليب، كشك، كل شيء، كل شيء مطلوب من الحليب كله موجود عندي. هيدي الجبنة بلبن، الحليب هو عم بفور بحط له اللبن، كتير طيبة وصحية وما حدا بيعملها غيري. هيدي مطلوبة كتير. هيدي اللبنة كمان كله طازة عندي، ما في شي بضل من يوم اليوم على الطلب. هيدا الشنكليش كمان كتير موفق وطيب. مثل ما نحن بناكل بالبيت بعطي الغير، اللي أنا ما باكله ما بعطيه لغيري، وأحسن بضاعة كله بنستعمله نحن. أهلا وسهلا. كم سنة صار لك مش أكل هالقد قد ما أكل اليوم؟ والله صراحة أنا بتمنى ما تيجيش على طول على شبطين حكيم، وإذا جيت ما تقلش، تعا كل وصحتين وأهلا وسهلا، لأنه من بعد هذا الأكل بدنا جمعتين بدون أكل. بدك تكفي تاكل معي وتذوق. بدي دوق. تذكروا المرة الماضية تعرفنا على واحد من أهم خبز بلبنان اللي هو خبز عبرين، عبرين الجيران. عندهم خبز رائع، روعة من روعات. هو شوي شكله مثل الصاج بس بينعمل بفرن، طبقتين ملزقين شوي على بعضهم، كتير رقيق، بليلة قد ما رقيق ولا أهم من هيك. على الطريق العام بشبطين، بنص الضيعة، بنص الضيعة بيجي لعندك بيسألوا عن بيت مين؟ شرب النجم. شرب النجم. وأنا بهالوقت رح انبسط آكل لبنة، وبالآخر أهم شيء رح ناكل قريشة وعسل. نعم. شيء بشهي يا حكيم، الله عليك. شو هالاكتشاف يلي ورايا؟ هو بيت شرب النجم. رح فرجيكم شوي بنص الضيعة، بتوصلوا عند المدام على البيت. يعني أنا بنص الضيعة، وراي في الطريق، وفي بيت ما بيضيع يلي هو هون. هيدا البيت يلي فيه قناطر منه معمر، وبوجهه بيت قديم ولا أروع من هيك. المدام قاعدة هون، عندهم بقراتهم حليباتهم، بتيجوا بتشتروا من عندهم. مش معقول شو طيبين. الله راحت الرشيقة. 2 كيلو نصحان، 2 كيلو كل وقعة. ايه ايه قريش وجبنه وشنجليش ومدري ايه. الشادية هون خربتنا اليوم. ايه ها خربتنا. ايه كتر خير الله. ايه معلش معلش، خلي لي اياكي. مار سركيس وباخوس هو نحن من الكنايس السبعة اللي عنا اياها بشبطين. هو طالل على شبطين، وهو اللي حامي شبطين، واللي بيشفع فيه بشبطين. انه نحن مع الكنايس السبعة مار سركيس وباخوس، مع احترامنا لمار ادناوس شفيع الضيعة الاساسي، مار سركيس وباخوس هو اساسي جدا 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 بضيعتنا. ومن هون بنشوف الضيعة كلها سوا. قلت لك هو حامي الضيعة وهو شارف على الضيعة كلها سوا. شبطين تحت ايده بحمايته. ليكو الجرس شو عامل فيه. لا لانه انت حشرتني. بقى هيدي القعدة هون عندنا قعدة حلوة كتير، بيجوا من كل لبنان لانه بالصيفيه عندنا مناخ رائع هون، حلو مطل، ما حدا بينزعج ولا هن بيزعجوا حدا. وصلنا هلا على domaine نجم، مش عم خليني احكي. وصلنا هلا على domaine نجم، رح شوف مع سليم شو رح نعمل. عندهم زيتون كتير، عنب، نبيد، بتاع كله، عرق، دجاج، بيض. وين رايحين؟ هلا اكيد رايحين نقطف زيتون. نحن ب domaine نجم ما في عنا شيء الا طبيعي، حتى ورق الزيتون بنجمعه من معصرتنا وبنرجع بنخلطه مع سويد من سنة لسنه وبنحطه للزيتون اللي هو يعتبر الغذاء الطبيعي 100%. هذا الحجر هو يعتبر من اثار دير مرسمعين اللي كان موجود هون، وهودي الزيتونات ما بعرف اذا عمره من عمر مرسمعين، بس زيتوناتنا عتاق كبار، وصحيح ما بيعطوا كمية كتيرة، بس نوعيتهم مع العمر بتصير غير شكل. نحن العرق بالنسبة لنا هو القديم والجديد. القديم الطريقة اللي بينشال فيها، الجديد هو الكرك ال stainless steel اللي مصمم على الطريقة القديمة، على البخار مع الحرارة، مع كل هيدي مميزات العلم اللي نحن بنعرفها. بالنسبة للعرق نحن بنستعمل العنب اللبناني طبيعي، وبشكل خاص ونفتخر باليانسون اللبناني اللي هو ينتج بالبقاع. ونحن العرق بنشيله 3 مرات. كثير بنين، very aromatic، very rich، ما بيحرقوا اللسان، بس بيفتحوا فيه هيك روايح، flavors، ال aroma اللي موجودة. اهلا وسهلا. Cheers. صحة الشباب. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا انطوني. ليش بيجي باكل هون؟ كل شيء طبيعي واكل طيب، ايش بده الواحد احلى من هيك؟ وبكون مرتاح. الاصناف كلها جديدة، شوي مغيرة عن الاصناف التقليدية اللي معودين عليها بكل المطاعم، واعتمدنا القصص القديمة، يعني مثل المجدره، مثل المسقعات الباذنجان، عندك الكوسه المتبله، اكل مثل ما كانت ستي تحضر لي 100%، الورق عريش، الفاصوليا المتبله، كثير قصص جديدة. حتى كمان عندنا بالميزه السخنة عندنا كثير spécialité قلنا نحن، وقصص كمان راجعه قديمة، يعني عندك البيض بقورما، الكشك بقورما، عندنا شوي قصص spécialité خاصة فينا نحن هون بنحضرها. يعني انا بعمل هي اللحمة مع فطر، عندك شاورما دجاج بس شوي بطريقة spécial. كلود، غدا رائع، وعلى اساس خلصنا رجع اجى السخن عظيم، وعلى اساس فالل شربنا قهوة وفجاة اجى بعد سربريزات اكثر. كلود بيعمل اكثر من 50 نوع مربيات. 100% اكثر من 50. ليش في 50 فواكه؟ هلا هي مشكلة ما بين فواكه وانواع خضرة، شوي قصص كثير غريبة. اعطيني اشياء غريبة مثلا. يعني عندك مثلا مربى الخيار، مربى البطاطا، عندك ال ginger، عندك مربى البندوره، عندك مربى الكوسه، عندك كثير قصص غريبة. البطيخي اللي انا اول مرة بشوفه. شو كمان هون عنا؟ في عندك بطيخ مثلا هون شوي بطيخ، عندك ginger، عندك صبير، عندك جوافه، البومله، كيوي، خوخ، حمبليس، توت، تفاح، شمام، بلح، wow، فريز، لقطين. الوانهم مش معقول، وعلى طاولة كاملة. يعني اذا جيتوا تغديتوا او تعشيتوا هون بحط لكم على القليلة 10 انواع، 10، وكل مرة واحد بغير. طبعا انا كثير على بالي ذوق البطيخ، صار من وقتها ما شفته. اول شغله واهم شغله سكر خفيف، كله نسبة سكر، كله معدل سكر كثير قليل، منه دلع ابدا، اقل باز سكر. Very nice، very nice. Okay next، حمليس اللي هي هالحبه البرية اللي من نحن وصغار كنا نقطفها، لونها مثل قميصتي. على الطبخ بتغير لونها شوي. بتترك قرشتها، بترجعكم على الطفولة، على ايام كنت بالجبل، مش معقول. وقرشه البذرة اللي جوا اللي مطبوخه ما فيها مرورة ابدا. بلح صغير، بلح الدكر، هيدا مش مدكره يعني، هي الحبة اللي بعد مش معمل لها، مش مدكره يعني. اول مرة باكل هالشيء وهيدي مفضلة. في عندك بعد هيدا اخر شيء لازم تدوقه. يلا طيب انا رح كفي شوي شوي انا وياك، وعن جد عن جديد برجع بقول لك كثير انبسطت عرفت عليك. هيدا ginger. اكيد عندك surprise ات لإلي بالشتويه. اكيد. اف، ginger مع هيدا الحر اللي هيك بيضرب لسان ميل لميل. اول حديت ال ginger. Impressive، impressive. بكل فخر صنع في لبنان بشبطين، طعموا ولادكم شيء طبيعي 100% من ارضنا. قمر شبطين. Very nice. 100 اهلا وسهلا فيك. See you. يلا.